السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد اللي غادي نشوفو ديال statistique descriptif اللي غادي نشوفو فيه les mesures de tendance centrale. On dessine trois mesures bien dessinées. عندنا le mode اللي كنرمزو ليه ب MO و la médiane اللي كنرمزو ليه ب ME و la moyenne اللي كنرمزو ليه ب X bar. غادي نبداو بلو مود. Le mode هو la valeur du caractère qui est le plus grand effectif. بالنسبة للكا كاليتاتيف عندنا غادي نشوفو فيها اكزامبل ديريكت. Le tableau donne la répartition d'un échantillon de 100 personnes selon leur couleur de voiture. عندنا 100 شخص غادي نشوفو ليهم الكولور ديال الفواتير ديالهم. عندنا 20 واحد عنده الكولور ديال الفواتير ديالو روج، و 10 عندهم الفواتير نوار، 40 عندهم الفواتير بلو، و 30 عندهم لا فواتير بلونش. بالنسبه للفريكونس ديالنا هو 20 سير دو سير 100 عفوا اللي كيعطينا 0.2 10 سير 100 0.1 اكسيتيرا. كيف ما كنشوفوا التوتال ديالهم كيساوي واحد. باش كنعرفوا عندنا صح خصو يكون كيساوي واحد. بالنسبه للمود ديالنا هنايا كيف ما قلنا كنشوفوا اكبر افكتيف ياك، و الكاركتير ديالو راه هو لو مود. اكبر افكتيف عندنا هنايا راه هو 40 ياك. الوغ لو مود هو بلو. بالنسبه للكا ديسكري عندنا اكزامبل ان سيري ستاتستيك دون عندنا فيها 10 4 7 3 4 4 7 5 3 3 5 4 4 ياك. بالنسبه للعشرة عندنا une fois، لسات عندنا دو فوا، 4 عندنا 5 فوا، 3 عندنا 3 فوا، 5 عندنا دو فوا. بالنسبة للمود اللي عندنا هنايا أكبر إفكتيف راه عندنا هو 5، ألوغ لو مود هو 4. و la série statistique peut avoir une seule mode ou plusieurs modes. زعما كاين السيري ستاتيستيك ديالنا عندنا يقدر يكون عندنا غير مود واحد، ولي يقدر يكون عندنا اكثر من مود. يقدروا بحكا مثلا نكون 3 كانت عندنا معود لينا 5 فوتيه. الوغ عندنا البلي غون افكتيف هو 5 ديال 4 اللي تعاودت 5 المرات و3 اللي تعاودت 5 المرات. الوغ المود هو 4 و3. ويقدر ما يكون عندنا حتى شي مود. بالنسبه للكا كونتيني le mode se trouve à l'intérieur d'une classe dite classe modale. الكلاس مودال عندنا هو هذا PI-1 PI. كيف ما كنشوفوا entre parenthèses 10 12 عندنا l'effectif ديالهم هو 20، الكلاس مودال ديال 12 14 عندنا 40 اكسيتيرا. بالنسبه لهنايا خصنا نشوفوا لامبليتود واش ايكال ولا انيكال. خصنا نشوفوا هذه ما فاش كيكون عندنا انكال كونتينيو. غادي نشدو كيفاش كنحسبوها. اولا هو الامبليتود كيساوي بي اي موان بي اي موان 1. بي اي موان بي اي موان 1 هي شحال تعطينا هنايا 2 12 موان 10 2 14 موان 12 2 هنا غادي تعطينا 4 هنا غادي تعطينا 6. بالنسبه كنشوفو عندنا لامبليتود انيغال مختلفين. الوغ غادي نديرو الكوريجي ديال ليفيكتيف. كيفاش كنحسبوه؟ كيف ما شفنا في لي فيديو اللي سبقوا. ان اي بريم كتساوي ان اي سير ا اي سير ا 0. ان اي بريم 20 سير ا اي لامبليتود ديالها هي 2 سير ا 0. شنو هي ا 0؟ عندنا اصغر امبليتود عندنا هي 2 سير 2. شحال غادي تعطينا؟ تعطينا 20. كتبوا هنايا. بالنسبه للثانيه عندنا 40 سير 2 سير 2 اللي غادي تعطينا 40. بالنسبه للثالثه 50 سير 4 سير 2 اللي غادي تعطينا 25. 45 sur 6 sur 2 اللي غادي تعطينا 15.
أكبر إفكتيف عندنا هنايا هو 40 ياك. ألوغ عندنا هنايا كلاس مودال. كيفاش كنعرفو لو مود؟ هو الانتيريور ديال البورن انفيريور وبورن سوبيريور. هو 13 اللي عندنا هنا، 13 هو المود. ولكن عندنا طريقة ديال الكالكيل أخرى واللي هي هادي. on peut être déterminé par le calcul suivant. Le mode كيساوي PI-1 plus PI moins PI-1 fois corrigé NI moins NI-1 etc. غادي نحسبو بهاد الطريقة. PI-1 اللي عندنا هنايا هي 12 ياك. PI عندنا هنايا هي 14 moins 12 بالنسبة لهاد ان اي ديالنا اللي عندنا هنايا راه هي هادي 40 moins ان اي moins 1. شنو هي ان اي moins 1؟ هادي هي ان اي moins 1. alors moins 20 sur un i moins 1 i moins 1, 40 moins 20 plus un i, il y a 40 moins un i plus 1. ركزوا معايا plus 1. هذه هي un i plus 1 moins 25 واللي غادي تعطينا تقريبا ما كنتش القيمة اكزاكت هي 13 عفوا 13.14. المهم القيمة تقريبية لداكشي المود الأصلي ديالنا، ولكن غادي يكون عادة غادي يكون 13. ما كتهمش هاد الفاصلة. نقدروا نحددوا المود بطريقة مختلفة عن طريق الجرافيك اللي كيتمثل لنا بدلالة ان اي بريم و اكس. Le mode est déterminé par le rectangle le plus élevé. أكبر عمود اللي عندنا هنايا هو اللي كنحددو منو لو مود. كنجيو للوسط ديالو غيعطينا من بين 12 و 14 اللي هو 13. الوغ لو مود هو 13. وهادشي اللي غادي يكون عندنا ان شاء الله في هذا الفيديو. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، و ما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم على شي حاجه ما فهمتوهاش ولا عجبكم الفيديو ديروا جيم، وما تنساوش تابونوا معنا في لاشين. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.